اللي صار نهار 3 اللي تعدى، نهار رحله فريق كره القدم بالنادي الافريقي وجزر الموريس، ما كانش عادي وباش يبقى عالق في اذهان الكلوبيستيه الكل. مانو الاطار الفني والطبي للجمعية كانوا موجودين في المطار، اما المفاجاة الكبيرة جات من الملاعبيه اللي ما حضر منهم حتى حد، في حركة تاكد الكلام اللي كان يروج ايامات قبل بخصوص مستحقاتهم المالية اللي طالبوا بها وما خذوهاش من مده، بالرغم من الوعود اللي اعطاها لهم رئيس النادي واللي قاعدة تحبر على ورق. staff كان موجود نهارتها في المطار قرر مواصلة الرحلة، أما المدرب شهاب الليلي رفض التحول من غير ملاعبية وقرر البقاء في تونس. وحتى من غدوة نهار التحاق الملاعبية بالوفد اللي سبقه الجو ما كانش عادي، والأمور التنظيمية اللي سبقت رحلة الفريق كانت غامضة، بما أنه جوارات جاوا بوسائلهم الخاصة لل terminal الثاني وين كانت تستنى فيهم الحافلة اللي باش توصلهم لل terminal الأول وين باش يشدوا الرحال جزر الموريس. القلق والنرفزه كانوا واضحين على وجوه الملاعبيه وخاصة المرافقين الوفد اللي رفضوا اي تصريح لاي ملاعبي، واكثر من هكا رفضوا حتى تواجد الكاميرا قدام المطار. organisation مش شكون خويا متصور؟ شكون تصور خويا؟ مانيش جمعية نحن. ماني شو انا تو مازلت نمشي انا بالتليفون. فوضى مش تحلوها هنا. علاش حلوها؟ يا خويا ما تصورش. خدمة هكا معقول. السلام عليكم. علاش المعاملة كيما هكا؟ كلنا الاولاد والله بدون استثناء، لا بدون استثناء. تو نعرف كي نجو à tête reposée تو نحكي، خاطر هزيتها انا وغيري، ما هز حتى واحد معايا، ما هز حتى واحد، هزيناها خويا، خلينا مجروحين احنا، خلينا مجروحين من رواحنا، من العباد، من الصحافة، من الناس. ما ربي يهدي اللي الاشخاص ولا الشخص ولا ما نعرفش اللي غروا بهم باش خلى الحادثة ذي تتم. نكذب عليك نقول لك ما ياثرش، mais ما تنساش بالنسبة لنا l'Afrique déplacement سافرنا قبل وما تبدا مبرمج حصص تدريبية وتمشي بالوقت، mais بالعدد الظروف يخليك ما تلقاش حتى ملعب وين تعمل حصة تدريبية، parfois تلقى جماعات في الاوتيل يعمل ديك رسم. donc بالنسبة لي نحن كما كان يحكي توا البارح بطبيعتها ال séance تاع البارح ما كانتش موجودة. Pas grande information, sauf on sait que ما عندناش فكرة كبيرة على المنافس، فقط نعرفوا اللي هو فريق كبير وصاحب ألقاب. اليوم احنا نتدربوا بمجموعة متكونة من 12 لاعب فقط، بما أنه عندنا 3 ملاعبية مصابين و3 آخرين معاقبين والبقية في راحة. C'est ça, on est une squad de 19 joueurs, mais il y a des blessés qui sont reposés pour dimanche. فما حتى تونس اخرين déjà خلاف les étudiants، فما تقريبا 20 بين 20 و 30 تونسي déjà في البلاد هذيا معناها موجودين في كل بلاصة الحمد لله. وان شاء الله مربوحه على النادي الافريقي، surtout شجعونا عام نور في الكاف، هم شجعوهم كيف كيف احنا في الكاف وشجعوا جمعيات توانسة الكل. وان شاء الله مربوحه على النادي الافريقي والنادي الصفاقسي والترجي و l'Étoile ان شاء الله في كاف و Champions League. ان شاء الله مربوحه لل club وان شاء الله ستيدا زاده من حسن الى احسن، وان شاء الله مربوحه في الدربي، الدربي جماعة جايك.